FM، الكلمة ليك. جمعية ثقافية ذات صبغة عامة، عندها خمسة مراصد. المراصد نتاعها يعني بالمرأة، تعنى بالضحايا الإرهاب والجريمة المنظمة، يعني بالمرصد الفساد وحماية المبلغين. عندنا مرصد اللي هو مهم برشا، هذوما الاثنين مرصد هذوما خدموا. عندنا مرصد الاخر اللي يخدم زاد كذلك، معناها هو مرصد حماية الموروث الثقافي والحضاري المادي ولا مادي، اللي يعنى كل ما هو مادي ولا مادي وحضاري من اثار حتى نوصلوا. احنا dernièrement قاعدين نخدموا كذلك على، وصلنا نخدموا على الوشام، يعني معناها باش نجموا نسجلوا في الحاجات الحضارية نتاعنا كيما الوشام، كيما عده اشياء يقع تسجيلها اللي مش مسجله. Cap FM، الكلمة ليك.